فردوس الرحمن ظلال فردوس الرحمن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. وبعد، إن شاء الله تعالى نتحدث معكم في هذه الليلة المباركة حول طول الأمل. إن شاء الله بزلالت من نارو من يوتن مصر الزمن بتملكة يهون المال. ጌታችን አላህ ተባረከ ወተዓላ ምኞታቸው የረዘመ የሆኑ ሰዎችን አውግዟቸዋል። ምኞታቸውን አስረዝመው መልካም ስራን ከመስራት የተዘናጉ፣ ምኞታቸውን በማስረዘም ሰውፋ التسويف ነገ ሰራለሁ ከነገ ወዲያ እንዲህ ከሆንኩ በኋላ طول الأمل ምኞትን ማስረዘም داء وبيل هي ከባድ የሆነ በሽታ። كلنا يريد التوبة، ሁላችንም ወደ አላህ መመለስ እንፈልጋለን። ويريد طلب العلم الشرعي، شرعي እውቀትን መማር እንፈልጋለን። ونريد الاستقامة على دين الله، الله دين ላይ ቀጥ ማለትን እንፈልጋለን። ولكن حال بيننا وبين الاستقامة التسويف طول الأمل. استقامة بين مكان كان مهلا لا يقدر النجر بيور بدنا طول الأمل رجم يونا منه. لا زارير لم يتوبتو، زارير لم يمارو، زارير لم استقامة يما درقو غدا وبعد غد نجر كان يقودا بعدما حصلت شيئا من الدنيا يهونا دنيا كاسجنو بوالا، أو بنيت بيتا يهونا بيتك جنبه بوالا، أو اشتريت سيارة وإن مكينة بالزوال، أو تزوجت كاقبه بوالا، أو بعدما ولدت كولرت بوالا، كذي بوالا بزي ساعة دنجت يأتي الموت. موت متى؟ ونحن لا ندري متى الأجل، قزيو من شيء ونجنك. لذلك طول الأمل من يمكن مصر الزم تلك وانا بالشتان سلسل من وراء. يقول الله تعالى في كتابه الكريم، الله بتكبر وقال من الألف: ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. እነዛ የካዱት ከሃዲያኖቹ ሳይቀሩ ሙስሊም በሆን ብለው ይመኛሉ። ካፊሮቹ ሳይቀሩ ለው ካኑ ሙስሊሚን ሙስሊም በሆን ብለው ይመኛሉ።
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل ተዋቸው እንደፈለጉ ይብሉ እንደፈለጉ ይጣቀሙ አረጅም የሆነ ምኞት አረጅም የሆነ ሐሳብ ከዚህ በኋላ እናደርጋለን ከዚህ በኋላ እንሰልማለን ከዚህ በኋላ ነስተቂም ቀጥ እንላለን ከዚህ በኋላ ይሄን እናደርጋለን የሚል ይሄ ምኞት ያታልላቸዋል አለ ረቡል ዒዘቲ ወልጀላል فسوف يعلمون የዚህ ድርጊታቸውን ውጤት ወደፊት በአይናቸው አይተው ሳያውቁት አይቀሩም ይላል ረቡል ዒዘቲ ወልጀላል በመعنى طول الأمل طول الأمل من مالتنا هو الاستمرار في الحرص على الدنيا ومداومة الانكباب عليها مع كثرة الإعراض عن الآخرة الآخرة في تنازل الدنيا لي متن مالت نقر كان قودا كقول مسكوين بوانا كقنبوين بوانا كقول للكوين بوانا اندي أدرقال له استقامة أدرقال له أو ما شابه ذلك بمير من نوت مالت رسولاتنا صلى الله عليه وسلم أخبر أن كثيرا من الناس طالت آمالهم حتى جاوزت آجالهم من يوتاتشو يرزم صوت بدونات يموتاتشو الجزي اسكم يالف درس من يوتاتشو يموت بتنجزي اسكم يالف درس مال يعني هؤلاء قد خسروا خسرانا مبينا لذلك يا أخواني لابد أن تبدأ الآن أو مجمرا ابدأ الآن أو مجمر الآن نفسك تقول نفسية من تلالج إذا كنت بشعبان لكم تقول لك انتظر رمضان تنش رمضان انتبه تنش زين قرر في شهر رمضان سوف تستقيم رمضان لي سوف تصلي سوف تصوم سوف تصدق الحديث سوف تتصدق إذا جزيت صدقات ستال إذا جزيت سجدال إذا جزيت تصوم الله سوف يغفر الله لك الله يمرها انتظر تنش تبت لعلك إذا دخل رمضان بميجا مساعد تقول لك انتظر العشر الأواخر 10 الأواخر قال تبك هيا كنا لا بأس عليه انتظر العشر الأواخر 10 الأواخر تبك إذا جئت سوف تستقيم سوف تصلي وتصوم سوف تقوم الليل وتصوم النهار إذا يتسجد إذا يتصوم إذا يتوب التدرج عندما يدخل 10 الأواخر بني مساء تقول لك انتظر 27 من هذه العشر حسبت يوم تبك لها إذا جئت توب تلا إذا جئت الساعة قبل 27 يوم يلفال فتندم تتسلل وتخسر رمضان قبته يوتال وذنوبك لم تغفر وانجلس أيمار الله رمضان قبته يوتال هذا هو الخسران المبين هنا قلت هنا كسرة المبان ومالتنا طيب لذلك أبو هريرة من السلفوت رسول الله عليه الصلاة والسلام من يلاله لا يزال قلب الكبير شابا فتنتين يتلك سوله بولدتنا قال لا يوقف سيونا يوقف المال سويه بيارجل بيشمكلم لبوكن بولدتنا قال لا يوقفنا قنا يوقفنا بمن دلله في حب الدنيا دنيا بمودة رجل ابن 80 ابن 90 ي8 عمت ي9 عمت ي7 عمت سوينا ولكنه يحب الدنيا أكثر من الشباب كنت أعطيك بلد الدنيا سيود تملكته الله يحب الدنيا الدنيا فكر أشكرت تملكته الله وانتعت نلبه في حب الدنيا دنيا كمودلات وطول الأمل إنه تلوه 8 عمت و9 عمت هو شيخ كبير ولكن قلبه شاب في طول الأمل من يوتن بما سرزق أهون بلنبو قنا والتاسم يقول سوف 9 عمتن و100 عمتن أهون قوي إذن بليلا بزيادة رقوان له والأجل كادت أن تفتك به
والمنية كادت أن تفتك به موت كل تنتقو كربالج ولكنه يقول سوف. التسويف داء وبيل كباد هنا بشيطانه. لذلك يا إخواني طول الأمل للنبذ أي قبضة ولو كنت شابا ولو كنت صغيرا والتات منكم دكتور أدمين تنشر منكم دكتور لا تقول سوف كذيب ولا رجال كذيب ولا سرال بل ابدأ الآن. أهون الزيون مجمر اللب مالت نقلت نقول يا مالت اللبان لأننا كلنا ولكن لا نعلم متى تأتينا المنية. موت ودنيا متشين بمتمت عنك يموت نسوى ولكن نقول نتشال. يقول الله سبحانه وتعالى كل نفس ذائقة الموت. يندم نفس يموت نسوى تقول نتشالج موت نتكمشالج. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. دموزاتشون يمتمولت يا قيامة كان يسراتشون يجاتشون يمتستوت يوم القيامة يا قيامة كان. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. فمن زحزح عن النار الله كأسات يا ركب وأدخل الجنة جنة يسقبه سوف قد فاز من اليد الدنيا. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يا دنيا هيوت متى لا متى كان ينجل إلى من مرنج هي متاع الغرور متى لا. لذلك لازم تعلم لزلالم ويوتاتشنا ولنسرنا لنتقى يميقبه. الإمام البخاري صحيح حتى لما ذكروا الحديث عبد الله بن عمر رضي الله عنه يا الله من الدنيا صلى الله عليه وسلم تكشى لي ظنا بها دنيا قال كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. الدنيا ليست نور لك عند انقدا هنا نور عندها لافي عند من قدنيا دنيا مدلا دي أرقات تازا دلدي نج مشغادر يانج بايتوارهم دنيا. كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. عبد الله بن عمر رضي الله عنه من ينبر إذا أصبحت فلا تنتظر المساء. بانك أقزي مشيتنا تطبق سمش الدار القوالات نقينا القوالات أهون جمر سلام أهون اتوب إلى الله أهون صلي أهون استغفر أهون رتل أهون اقرأ أهون تعلم كذي كونا كتبت كونا صادر مجمر لك. ما أدراك أنك تعيش إلى المساء ما تدري سنت من نورمان نقال سنت الناس سنت وراجوتش سنت الناس سنت زملوتش አይደሉም እንዴ ለከጸብታ በድንገት ህይወታቸው የተከተፈው በመኪና አደጋ በመሬት መደርመስ በድንገተኛ በሽታ ባልታወቀ ምክንያት ህይወታቸው የተከተፉት ሰው በያሉ ስንት ዓላማ ስንት እቅድ ነበራቸው ስንት ፕሮግራም ነበራቸው ولكنه حال بينه وبينهم الموت ስማቸው ተረስቷል አሁን ሞት መጥቶባቸው فكذلك أنت ستكون أنت من الذي يمتون كانك مشتنا تطبق كامش تدمون نقاتنا تطبق نقن دمتموتونا عشاء صلاة السجد كأنك لا تدرك صلاة الفجر. صلاة الفجر لك إنما تابين أهون بموت الله تبارك وتعالى يبدلنا بمثل حل هنا متن يدل لا تعصي الإله الله تبارك وتعالى أتمت. يقول خذ من صحتك لمرضك كثير النته لهممه تقع صراع كمتع من بفين بدير النته تتقع ومن حياتك لموتك
ከሞት በኋላ ላለው ህይወት ከመሞት በፊት ስራ ትጋ ለቀብር ለሲራጥ ለመሕሸር አላህ ፊት ለምትቀርብበት ዛሬ ህይወት እንዳለ ትጋ ስራ وزاد الترمذي وعد نفسك من أهل القبور الترمذي سنن الشلة بتعمل الجمع نفسهن كما قبر بعد بيتوت تاريخ الفتاة يما قبر بعد بيتوت عند نجد تمنونا يمنو تاچون تسطالاچو ቢባሉ ኖሮ ምን እንደሚመኙ ታውቃላችሁ ወደ ዲና ተመልሳችሁ ተመኙ ቢባሉ የሚመኙት ساعة من شهر رمضان كرمضان ور عندك ساعة نبر من بين ساعة واحدة فقط ساعة بس عند الساعة كرمضان جزء بنوران كقبر تملسل ياتي ساعة تتكمل بعد وانجلت شدة ما رب الأمر من بين ونحن نضيع ساعات أوقات بل أيام بما لا يجدي ولا ينفع فما يتكلم نقر لك ቀናቶችን ሰዓቶችን አይደለም ብዙ ጊዜያቶቻችን ያጠፋናል لذلك لا بد ان ننتبه من الغفله ከዘነጋታችን ነቃ ይገባል ማለት ነው አንድ ሰው አቡ ዘር ጋር ቤታቸው ገባ ጀንደል ብኑ ጁናዳ رضي الله عنه وارضاه አቤት ገባና ሲመለከት የቤት ዕቃ የለም ማቴሪያል የለም ወደ ቀኝ ማየ ወደ ግራ ማየ ወደ ላይ ማየ ወደ ታች ማየ ቤቱ ባዶ فقال يا ابا ذر اين متاعكم የቤት ዕቃችሁ የት አለ ማቴሪያላችሁ የት አለ ብሎ ጠየቃቸው فقال ان لنا بيتا نتوجه اليه እኛ ወደፊት የምንገባበት ሌላ ቤት አለ بس ይሄ ጊዜያዊ ቤት ነው ሌላ ቤት አለን አሉ هو ظن طبعا الشيء تتراتروا ليلا بيت الله تشوفوا ليلا متمر فقال إنه لا بد لك من متاع ما دمتها هنا قال إن صاحب البيت لا يدعنا فيه من لا تسوي أي الزيس كان درس بيتك أسفل لقاء ماتيريال أسفل لقاء قد نولد أبو ذر من أنس يبيت بالبيت الزبيت والجزين بالنور أي فقد لدما جزياوي بيتنا ستنتقل إلى القبر قبر استقبال منم يا مارا هنسا بنورا منم يتندلك كهيوت بتنور تلاو تيدال متيدو كفنا لزانو متيد الكام سران لزانو متيدو يقول النبي صلى الله عليه وسلم يتبع الميت ثلاثة ሟችን ሰዎች ተከትለው ይሄዳሉ ገንዘቡ ቤተሰቦቹ መልካም ስራ ወይርጅ اثنان ويبقى واحد ሁለቶቹም ሲመለሱ አንዱ ብቻ ነው ከሱ ጋር የሚቀረው ጨለማውን ጭንቀቱንም ደስታውንም የሚካፈለው አንድ ነገር ብቻ ቤተሰቦቹ አፈር አልብሰው አፈር አንተርሰው ይመለሳል አፈር ጭኖበት ይመለሳል ከተመለሱ በኋላ ገንዘቡን ይከፋፈላል ገንዘቡን ይከፋፈላል ከሱ ጋር የሚቀረው خير ስራዎች አሉ መልካም ስራዎች አሉ عملك الصالح መልካም ስራ ነው ቀብሩ ከጨለመበት የሚያበራለ ብቸኛ ከሆንክ አጫዋች የሚሆነ ቀብር ውስጥ هو عملك الصالح መልካም ስራ لذلك لا بد ان تعتني بالاعمال الصالحات نعم يا أخواني طول الأمل رجلي وانا من يوت بوتات النتاجن بكزياتشن بأقماتشن سانت تكالبت باقلون ديكار النادر الجلبدا مدفع هنا بشتان وانتات النتاجن لا تتكالبت أقمهن أوكاتهن طاقهن لي هنا تسكتون لا تتكالب النادر وسوف ከዚህ በኋላ ከነገ በኋላ ከዚያ በኋላ ሰራዋለሁ የሚል ረጅም የሆነ ምኞት ቀልብም ያደርጋል አላህ ቁርአን ላይ እንደተናገረው فطال عليهم الامد فقست قلوب
ወንጀላቸው ላይ ሲዘወትሩ ጊዜው ረዘመና ቀልባቸው ደነደነ ደረቀ ቀልባቸው ደረቀ የሰው ልጅ ቀልብ ከደረቀ ከድንጋይ የበለጠ ይደርቃል ከድንጋይ የበለጠ በእንደው ከድንጋይ ላይ ውሃ ምንጭ ሲወጣ ተመለከተዋለህ እንደው ድንጋይ ይሰነጠቃል አይደል የሰው ልጅ ልብ ግን ከደረቀ ያሲል ኢላህ ሰማያትን ምድርን በቁድረته ያንጣለውን አላህን ያመልሳል عافانا الله واياكم طيب علي رضي الله عنه قال له ان اخوف ما اخاف عليكم اتباع الهوى يعني እቺ በጣም በእናንተ ላይ ያስፈራኝ ነገር ስሜታችሁን ተከተላላችሁ ብዬ ነው በፈራው ወጡል الامل አንቺን የሆነ ምኞት እየተመኛችሁ ሞት ባቋራጭ መንገድ ቀድሟችሁ ባዷችሁን ያለ ሰው ቀብር ውስጥ ገባላችሁ ብዬ ነው በፈራው طول الامل ከሚያመጣቸው ጉዳቶች ውስጥ አንደኛ ሞትን እንድትረሳ ያደርጋል جمنيوت كون أنت موت انترسال أنت فقط تخطط تخطط نوم التاريخ كذبوا علينا بقالوا كذبوا علينا بقالوا ما تفعل شيء من ما تسرع نقبوا تعلوا أتلم إيه سنة رقبوا موت ساتل إيه نقر سأسكالين قبرش بجواز أتلم تنسى الموت موت انترسال موت يرسى صدق وأساء العمل ما تفسر أنا بشارة موتن يستوى ደግሞ احسن العمل الكام سرعنا بيشار لدنيا يسقبقب لدنيا بايون اما واقعنا ان يتجبط هنا للدنيا باريا هنا للدنيا تجر ستن للدنيا قاتمة نرد على النلفل متى نعمل للآخرة الآخرة متجن ونساء هذه الدنيا الدنيا ملعونة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم نبينا عليه الصلاة والسلام قال الدنيا ملعونة وملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه دنيا يترقم شنج الدنيا مستعلم يترقم إلا ذكر الله موسى ذكر وما والاه كالسقاة يجنة اللونة أو عالما أو متعلما عالم وين متعلم قالوا انا بستكر شرع العلم من ما الناس دمر قالوا انا بستكر كذي وتشالوا ترجموا الى رسول الله صلى الله عليه وسلم يلا من يتنم عليه الصلاه والسلام دنيا اني بننت لا يفراو كان انت بيبالو زوج لاي دنيا سفتالاچو دنيا تكابتالاچو በዱንያ እንደተታለሉት ትታለላላችሁ ብዬ ነው መከረው رسول الله صلى الله عليه وسلم لذلك أرجل هنا طول الأمل انتتن نجد من موتنا زاري لنسرع يقبل سنت الناس انت قوبزوج سنت الناس انت بالا وكاتوج سنت الناس انت جغلوج ياسبوتن يالموتن سايسرو موت يقدماچوال ያንተ መጣፈንታ እንደዛው ሊሆን ይችላል لذلك ነገ ከነገወዳ ሰውፋ ማለትን ተው አሁን ከዚህ ከኛውስ ምናልባት አይ ዘንድሮ ተውበት ለማድረግ አልተሳካልኝ ቀጣዩ ረመዳን ምን ሊኖር ይችላል خلاص ቀጣዩ ረመዳን ሰዓቱ ሙሉ በሙሉ ቀጥታ ተውበታለሁ ቀጣዩ ረመዳን صالح ሰው ነው خلاص من أدراك ما أدراك أنك تعيش إلى بعد هذا رمضان بعد يعني تدرك الرمضان الآخر إلى أن يوم رمضان أنت بالتالي ما أسويك كاربين لنا التنجرة إيه النوم لا تسرسوا تشلال عيد صلاة لا تسجد تشلال 10 الأواخر لا نقيم تشلال نقلت نقول لك إننا من نتالي نورا بموت أني لون أنت تون الساتون مياكل لما الله ما مياكل لذلك أحسن عملك سرعنا استكاكل هذا الشيطان سيطان يمتعنا لتتنبت لتستكاكل الله اللي تتجزى سنبدا يقول لك أوقات واسعة وقال صفي قزيالة أنت شاب قال وتأثر الله بدي
أنت كو جنا لا قبام أنا اللي ركبكو جنا بين السرة كل سافي جزيان له كتاي رمضان له كتاي سنتان له سنت الناس اللي إذا جزي توبة الليلة محل يموت كذا. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم خذ بناصيتنا إلى طاعتك، اللهم خذ بناصيتنا إلى طاعتك، اللهم أصلحنا وأصلح علماءنا وطلاب علمنا وشعبنا يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب